السلام عليكم. في فيديو جديد وهنتكلم عن بداية تطوير القنبلة النووية. في بداية القرن العشرين بدأ العلماء يكتشفون أسرار الذرة. العالم هنري بيكريل لاحظ أن بعض المواد تصدر إشعاعاً دون أي مصدر طاقة خارجي. بعده جاءت ماري كوري، اكتشفت الراديوم والبولونيوم، وأثبتت أن الذرة ليست غير قابلة للانقسام كما كان يعتقد. ثم جاء إرنست رذرفورد، أثبت أن الذرة تحتوي على نواة، وكان هذا اكتشافاً محورياً في فهم بنية الذرة. عام 1938 عالمان ألمانيان أوتو هان وفريتز شتراسمان لاحظا أن اليورانيوم يمكن أن ينشطر، وأثناء هذا الانشطار تصدر طاقة هائلة. العالمة ليز مايتنر فسرت هذا الاكتشاف وسمته الانشطار النووي. العالم ألبرت أينشتاين بالتعاون مع ليو زيلارد أرسل رسالة إلى الرئيس الأمريكي روزفلت حذروا فيها من احتمال تطوير ألمانيا لسلاح نووي، وكانت هذه الرسالة بداية مشروع مانهاتن. في عام 1942 بدأ مشروع مانهاتن، كان هدفه صنع أول قنبلة نووية في التاريخ. شارك فيه أكثر من 130 ألف شخص من علماء ومهندسين. أشهر هؤلاء العلماء كان روبرت أوبنهايمر، كان المدير العلمي للمشروع، وسمي لاحقاً بأبو القنبلة النووية. العالم إنريكو فيرمي كان مسؤولاً عن أول مفاعل نووي. أما نيلز بور فكان يحذر دائماً من مخاطر هذه الأسلحة. وفي صباح يوم 16 يوليو 1945 أجرت الولايات المتحدة أول تفجير نووي. الاختبار كان في صحراء نيو مكسيكو واسمه ترينيتي. الانفجار كان ضخماً، الضوء شوهد من مسافة مئات الكيلومترات، والصوت وصل إلى السماء. بعد أقل من شهر استخدمت أمريكا القنبلة فعلياً. في 6 أغسطس 1945 سقطت أول قنبلة نووية على مدينة هيروشيما في اليابان. قتل أكثر من 140 ألف شخص. وفي 9 أغسطس سقطت قنبلة ثانية على مدينة ناغازاكي. وبعد أيام أعلنت اليابان استسلامها، وانتهت الحرب العالمية الثانية. لكن العلماء الذين شاركوا في صناعة القنبلة بدأوا يشعرون بالذنب. روبرت أوبنهايمر نفسه قال: الآن أصبحت الموت مدمر العوالم. وفي عام 1949 صنع الاتحاد السوفيتي قنبلته النووية الأولى. كان يقود المشروع العالم إيغور كورشاتوف. ثم بدأ سباق التسلح بين أمريكا والاتحاد السوفيتي. في عام 1961 فجرت روسيا أقوى قنبلة في التاريخ، اسمها قنبلة القيصر. كان وراءها العالم أندري ساخاروف، لكنه لاحقاً أصبح من أبرز المعارضين للأسلحة النووية. في العصر الحديث يعمل العلماء على ضبط استخدام الطاقة النووية، وتوجد منظمات دولية لمراقبة الانتشار النووي، من أبرزها الوكالة الدولية للطاقة الذرية. رغم كل الاتفاقيات ما زال العالم يواجه خطر الحرب النووية. زر واحد قد يدمر كوكباً كاملاً. من أول عالم اكتشف الإشعاع إلى آخر عالم صنع قنبلة، تبقى الحقيقة واحدة: الطاقة النووية إما نور أو نار.